Splash by Flora MacDonald. Read the Arabish Way. شوب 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 الفيلة مشوبين. نونو النمر مشوب. رورو الوحيد القرن مشوب. يلا نلحق الفيلة الصغيرة إلى الماي. حلو الماي، ماي للشرب، ماي تش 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 تاش عملت الماما فيل. توش عمل رورو. طاش توش عمل نونو. تش تاش تش تاش. هلأ نونو بورد ومبسوط. هلأ رورو بورد ومبسوط. هلأ الماما فيل بوردت ومبسوطة. انتي مبوردة ومبسوطة وشطورة يا فيلة صغيرة.